تعال صور. برغي الميل. طبعا بعد ما مركب مسنن بنجيبهم بشكل تقريبي وعلى الجنزير بيركب 100%. هاي مثلا لازم تكون هيك لتحت هيك، تمام؟ هي اشارتها هون واضحة. وهي كمان هي هون اورجيكم كمان، هذا هون النقطة العلامة بنجيبها بشكل تقريبي هيك، إذا واضحة عليكم. شايف؟ هلا بنحط الجنزير، بنجيب هي كمان بشكل تقريبي على الجنزير بيجي 100%. تمام شباب؟ خلينا ندور الكرم هي، هي النقطة هون إشارة. طبعا هذا جنزير تبع ال balance، balance الموتور هيك بشكل تقريبي. خلينا نركب الجنزير. طبعا مثل ما لكم شايفين هاي الإشارة هون تحت، هاي الإشارة هون، وهي الإشارة هون، شايفين شباب؟ هي بالنسبة للبالانس. خلينا نركب جنزير طويل تبع المياه السنتريك. حيرت العنوان الساعة. ده 500. ترى يا جامد صار اسبوع ونص يعني. ها؟ موجود هيك على الطرف اليسار من فوق حوالي تحت.